الله ثم سلامه عليك بخير المهيمن حيث بس لا إله إلا الله وكشف لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه فلال الكرام وصحبه عليه المكان وبابه روح إثبات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه وعلى آله الكرام وصحبه عليه المكان وبابه روح إثبات لك شوق بالأمين الذي نافس يروح إلى الروح الأمين وتعب اسأل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول